السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حكيم من إحدى الممرضين في المستشفيات الجامعية في ألمانيا. Sans détail. Voilà، كنت ça fait 3 jours كنت في الجزائر، كنت نشوف la télé ونشوف صارت واحد الضجة incroyable على واحد الباحث توفيق زعيبت، هذاك اللي خدم ال complément alimentaire RHB contre le diabète. Voilà، والله العظيم والله العظيم صارت واحد الحملة ضده النهار هذاك. Les docteurs، les professeurs بكات، soi-disant professeurs، contre هذا البحث كبير اللي دار هذا، اللي غيعاون في الناس partout في l'Algérie، في الشرق، الغرب، في المانيا، في هولندا، في بلجيكا، راهم يحوسوا عليه. والله العظيم c'est moi qui témoigne، هنا في الالمان يحوسوا عليه الدواء هذاك، parce que الناس شربوه، عندهم des parents في البلاد، عندهم خوتهم، عندهم des voisins، عندهم الناس شربوه partout، في وهران، في تيزي وزو، في غردايه، في الصحراء، partout en Algérie جربوه. هنا رانا هنا بزاف عندنا جالية جزائرية هنايا جربوه، قال لك c'est un produit عاوننا بزاف بزاف. وعلاش هادو الناس نهار وهذا les docteurs اللي راهم ضده؟ ما فهمش علاش. روحوا ديروا حاجة يا عباد الله، ديروا كش حاجة كيما هو. علاش جايين dans des plateaux télévisés تحوسوا تكسروه؟ قالها لهم au début، والله العظيم ça fait presque 100 fois يقول لهم يا ودي هذا ce n'est pas un médicament، c'est un complément alimentaire، مكمل غذائي. ويعاودوا له la même question، لازم يقول باللي هذا ماشي دواء. يا ودي قال لك ماشي دواء، وراه داه وزارة الصحه، شافوه، étudiاوه، ils ont fait les analyses باللي comme quoi هذا ماشي دواء، هذا c'est un complément alimentaire، داروا بالاعشاب naturelles، داروا بالاعشاب ولا مش عارف، الله اعلم، بالزيت الزيتونه ولا اخر. Voilà، mais tant que الشعب زيه ونجح الغاشي كاع، soit des vieillards ولا les garçons صغار هادو ولا les enfants ولا les jeunes هادو كاع جربوه لقاوه efficace، ناجح، ماهوش يقلع des diabètes complets، mais عاونهم، utile، نجح. علاش جايين ديروا ضده؟ ما فهمتش. وقاعدين يحوسوا على les détails، ما دارش دكتوراه، ما دارش هذيك، ما دارش هذيك. علاش؟ حرام عليك. حسبي الله ونعم الوكيل على هاد الناس اللي فيهم الحسد والبغض وقاعدين يشوفوا في les détails، يشوفوا est-ce que دار دكتوراه، est-ce que ما قراش، est-ce que قرا، est-ce que ما قراش. يا عباد الله، توماس اديسون هذا c'est un grand grand chercheur عالمي معروف، اخترع l'électricité، ما قراش، قرا 12 semaines في l'école، حاوزوه من l'école، قراتو يماه في الدار. اخترع l'électricité، اخترع التيليغراف، اخترع دار train هو اللي مشاه ب l'électricité. وكان حاب، كان le rêve تاعو يدير يخترع، كان le rêve تاعو يدير la voiture تمشي ب l'électricité. من بعد توفى الله يرحمه، فهمت؟ ما حوسوا عليه diplômé، ما حوسوا عليه، l'essentiel دار حاجة تفيد، utile للعالم هذا، الناس تستفاد من الاختراع تاعو. يجوك ناس ها البروفيسور هذا، ال médecin هذا، راهم يضدو، ما داروا والو، rien، ما داروا والو، قراو pour rien. وهذا اللي تقول ما دارش دكتوراه au moins sacrifia حياته مسكين avec un microscope pour trouver un truc ولا un complément ولا médicament اللي يعاون به les diabétiques هادو ولا المرضى هادو. خلاص، l'essentiel كاع من هذا الاخر، l'essentiel que الناس استفادت منه. يا ربي ان شاء الله نتمنى له هذا الدكتور صعيبات bon courage، وربي معاك، ربي معاك ان شاء الله، يطيح هذو اللي راهم ضدك، يديروا حمله ضدك. ربي ان شاء الله يكون معاك. وانايا je suis.